ايران، سعوديه، قطر، كويت، امارات، امريكا، كلها متدخله في الحكومة العراقية. وكلها ودت. يعني شنو هذا التدخل؟ هسه عدلت. خل اكمل لك. زين. ودت وفود وتواصلات واتصالات باتجاه الشخصية اللي راح تصير، لان كلها مثل ما ذكر كلهم عندهم مصالح، ممكن عندهم شركات، ممكن عندهم علاقات. زين. ممكن عندهم تواصل معين، ممكن عندهم استثمارات. لو يطور رأي بالقضية. هسه كلها بالنتيجة يشوفون هذا الشخص اللي راح يصير قريب على توجههم، مو قريب، يضمن حقوقهم، ممكن عندهم استثمارات، ممكن عندهم مشاريع، ممكن عندهم تفاصيل معينة. أنا ما أقول باتجاه سلبي، لا، أنا أقول باتجاه إيجابي إن شاء الله. زين. بس هاي قضية انه كلهم دزوا وفود، هاي الدول اللي عددتها. نعم. يريدون يعرفون منو، لو عندهم شروط برئيس الوزراء. لا طبعا عندهم شروط. عندهم شروط اكيد. لا تعتقد انه قضية العراق بهذه الطريقة بدون شروط وبدون تدخلات. زين.